أنا ما بتقارن وما بتعوض وما بتبدل، يعني ما تحطني بمقارنة مع حدا، ورجاء إذا حطيتني ما تنقيني. انت اسكت، انت اسكت، اسكت. ليك يا حبيبي، انا لا بتقارن ولا بتبدل ولا بتعوض، يعني وليك ورجاء اذا بتحطني باي مقارنة مع اي حدا يعني فرجاء لا تختارني please. الله يعطيني ربع الثقة اللي عنده، بس ما بدي أكثر، والله اللي يسوي أكثر من هيك، والله غير فظع يا زلمة، يسوي شغلات ما حداش عملها يا زلمة، عنده ثقة ما بعرف منين جايبه يا زلمة، لك يا زلمة أنا بقص إيدي من هون من الباط، إذا أنت محط مزهرية قدامك بتحكي معاها، بقص إيدي، أنا بحطك بذمتي إنك حاطط مزهرية، أنت بتحكيش معاها، بتخوت علينا هبايل، شايفنا هبايل يا زلمة، غير غير يا زلمة، أعطينا شيء هيك غير. ومتضايق وما عندك حدا تحكي له أو يطبطب عليك ويقول لك ما تزعل أنا حدك. زعلني، عم طالع عنده احساس هيك، عم طالع من، عم طالع من، جربت احساس انك تكون مخنوق؟ انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. انا جبت لك شغله هيك ان شاء الله بتستفاد عليها، مشان الخنقه، اذا مسطن، مخنوق، متضايق، من اي شيء. هي عبارة عن بديل التحميله، عرفت؟ هي بديل التحميله. هي كيف استخدامها؟ مكان وضعها اول شيء بتنوضع بدال التحميله، كيف؟ فيك اول شيء انت تعمل لها مثلا تحطها بدال التحميله هيك، تسحب هيك، تشفط لك كل شيء شو مسطن، يعني كل شيء وسخ تسحب لك اياه، يعني اي شيء مخنوق، مسطن، مسهل، عرفتوا كيف؟ فايه بدك في طريقه ثانية لك كمان بتحطها بدال التحميله، تمام موضع، وفيك تكبسها كبس، يعني كمان بتطلع لك كل شيء مسطن فيك، يعني انت عرفت كيف؟ الله الله، استمر، نحن كلنا ضدك، اذا الله راضي استمر، نحن كلنا ضدك. تعال اتنفسك صدقني مخنوق لك مشتاق. هذا انف ولا مكنسة كهرباء ولا شفاط تواليت ولا شو؟ مو باين معي يعني. تعال تنفسك صدقني مخنوق، شو مخنوقه انت؟ ما ليكي، ما رح لك الكلام اللي حكيته لهداك، لا انت لحالك رجعي شوي لورا بتشوفي شو بيصير. نعرض عليكي هذا المنتج كتير ظريف، بس هذا بينحط بالانف لانه انت مخنوقه، بتحطيه بالانف هيك، يا بتشطفي يا بتشطفي. قال ما عرفنا نحكي يا زلمة، يا بتشطفي شو بنا يا زلمة العمى، يا بتشفطي يا بتضخي هيك، ما فيش خنقه من بعده، انسى الخنقه من بعد هذا المنتج حبايب قلبي. سلامات يجواكي.